يلا نعمل اسهل واجدد طريقه مكرونه ويمكن تجربوها. يلا نجربها سوا. اول حاجه هشغل النار، هجيب شويه زيت. دول 6 طماطمات انا مقطعاهم قطع، هنزل بيهم كده. هحط واحده مرقه، رشه توم بودره، رشه بصل بودره، رشه فلفل اسود كتير يعني محترمين علشان المكرونه بتحب الفلفل الاسود، معلقه صغيره بابريكا، معلقه صغيره سكر. هنقلها هنا على نار هاديه تتسبك، وعبال ما تتسبك نسلق المكرونه. هحط بقى الميه بتاعت المكرونه علشان تغلي. اول لما تغلي هنزل انا بقى بالمكرونه. كده هسيبها بقى لحد ما تستوي، يعني 3/4 سوا، وبعدين هحطها مع الصلصه عشان تكمل سوا مع الصلصه. باي. انا نقلت الصلصه هنا وحطيت المكرونه هنا. هبدا بقى ان انا اهرس الطماطم بتاعتي علشان تتسبك كلها مع بعض، عشان هيبقى فيه قطع لسه ما استوتش، لسه ما اتهرستش، هيبقى فيه قطع لسه ما اتهرستش، فهرسها بقى كلها مع بعض كده. خلاص هنزل بقى بالمكرونه. بسم الله. بقى بصوا لي بقى على الحلويات دي. شويه مكرونه بس ايه في قلبك. يلا لو عجبتكم الطريقه اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب. باي.